سلام، كي راكم البنات؟ ça va؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا هذا الفيديو. اليوم جيتكم بهذا المنتج Force Express تاع la vaisselle، la meilleure اللي في السوق الجزائرية وينافس la qualité تاع المنتجات الغربيه. وهادو الماعين بعد ما كملت كامل الماعين ودخلتهم لقيتهم قارعوا فيا، قلت لهم انا دروك خاطيني وخاطيكم، اخطوني اخطوني اخطوني، روحوا راكو عقدتوني، عقدتوا كاع البنات. ايا حتى نكمل la vaisselle ومن بعدك نعاود ندخلهم. هنا حكيت ال potager ومسحته بالايزيس امير، شباب بزاف، منها ما يديرلكش الحكة في يديك و en plus غير شوية ترغويلك بزاف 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 بزاف. هنا كملت ال potager وحكمت الحبوله، ديرت لهم شي شيتا spéciale، نقي toujours الحبوله من الرواسب باش كي نبغي نحك بيهم حاجات اخرى، نحك بيهم طابله ولا نحك بيهم كاش حاجة اخرى، ما نحكش بيهم وهما فيهم الرواسب تاع الطياب ولا تاع الطوماطيس ولا تاع اي حاجة. المهم هنايا قلعت كاع الغاز وشبكة وصوالحه وكاع. عندي produit تاع الغاز تاني من Force Express، بصح مادامها غير شوية قلت على زيد على روحي ال produit، ما بغيتش ندير بزاف، درت غير شوية امير وحكيته وحكيت ال faïence وكاع. انا عندي واحد ال système نمسح به الغاز، نمسح كيما مربع عاداك نمسح الداخل، فهمتوني شيرات؟ نمسح مربع عادك نمسح الداخل باش ما نقعدش دخل منا روح منا دخل منا روح منا، تكرهي عليها الشقق هذوك وكاكش منا، تكرهي عليها. بزاف ناس يكرهوا الغاز ما يبغوش يغسلوه. المهم هاني غسلته وبخرته على جهة وكملت الغسيل تاع ال potager. غادي تقولوا لي علاش الغاز ماشي مفيكسينه؟ parce que عندي غاز واحد اخر، plaque chauffante شابه وفيها كلشي وصوالحها وكاز نيشان زعما تاع la plaque تاع الزاج، حتى نجيبها ان شاء الله بربي ونبلاصيه direct، ماشي لازمني نبلاصي هذا parce que ما نعرفش الاحجام تاع بعض. وهنا البنات راني نمسح في الطابله اللي كلينا فيها وكاع كلشي منا، en plus نحط فيها كاع الماعين اللي ندخلهم في la vaisselle، تما يبقاو فيها بزاف رواسب تاع الماكلة تاع الماعين تاع كل شيء. وهنايا مسحت هذه الطابله parce que هذه الطابله نبغيها بزاف، parce que ça fait déjà نبغي ناكل فيها، parce que ندير فيها بنك كسير وناكل فيها، راني نحك فيها قلبا وقالبا، ترغوين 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 ترغوين. ولكن كي مسحتها وكملت التليفون تاعي ما صورش، مانيش عارفه علاش ما صورش والله. ايا حكيتها غاية الغاية bien sûr بالايزيس امير. وهادو ها قلت لك راح شتي. ايا اني مسحت بالخل، لازم الخل باش تعقمها. وهنا درت هذا ال produit تاع ال cuir، والله ما على بالي كيسموه، بصح تكون نحط لكم la photo نتاعه. نخاف نقول الاسم تاعه ونكون نقولها غلط، ولكن فيه H3 وسموه triple action مش عارفه حاجة. صاي ما نهضرش بزاف، ما كثرش نعشي غير نشرب. وهنا مسحتها غاية الغاية، ولكن ما ديروش الغلطة كما نديرها انا كل مرة. Par exemple لازم ديريه وتمسحيه شوية وتمسحيه، ماشي ديريه وتخليه، parce que الفوتيات يشربوه، فهمتوني شيرات؟ وهنايا la vaisselle كملت الغسيل ورحت حليت عليها، صونت لي رحت حليت عليها. وهنايا رحت لشومبرتي بديت نخوي فيها، كنت نطبق تاني شوية قش، خويت كاع كلشي باش نقلع هذاك ال couvert باش نديه نغسله. صاي شيرات ودرت لها couvert جديد، طليت عليها من تحت كراهي دايرة، مسحتها غاية الغاية، مسحتها تاني بال produit وكاع كلشي منها مسحتها. ومن بعدك زدت درت لها les couverts تاعها مقيين وجدد. يمسح غاية ال produit هذا زعما ما شاء الله، يمسح الزجاج يمسح كلشي، بصح انا toujours دايرة غير ال cuir. هنا بدلت المخايط، شوفوا المخايط تاعنا كيفاش معلوكين. حنا لو كان تقلعينا بالمخده ديرينا مخده شابه لوكس ما نرقدش، بصح انا هذه المخدة المعلوكه نعلوكها في يدي كيما نبغي، ويعجبني الحال ونرقد. تبدليها لي صاي المنام راح كلشي راح. هنا درت ال couvert لل chambre تاعي، غطيتها وحطيت مخايط ورحت باش نروح ندير حاجة اخرى. رفدت القش باش نغسله، ديته للماشينه. ادمر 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 يا اختي يا اختي يا اختي، هذا القضية كاع ما يكملش والو، ما يكملش. اليوم درتيه، غدوه ان شاء الله ديريه doubler وكانك ما درتيهش كاع. مهما انني عندي بزاف les appareils في الدار ومعاونيني وكلشي، نحير في الناس اللي يديروا كلشي بيديهم كيفاش راهم عايشين والوقت تاعهم كيفاش راه يمشي زعما. زعما الوقت تاعهم ضايع في القسم في القضية تاع الدار. وهنا درت شوية كروفيت واللحم poisson rouge وهذاك bonneton، درتهم كاع مع بعض وحطيتهم في ال air fryer parce que ما قديتش نحل كوشة ومنا ومنا، نبدا نقلب فيه ونعاود. ال air fryer بالخف طيب لي بالخف، والتليفون تاعي ما صورش تاني، كيما هكا راه مشيطني، راه يصور لي من بعد كي يقطع لي الفيديو، ما عرفتش عليه. هذه هي شيرات. وهنا البنات toujours انايا في الدار عندي اللي بدا عندي الملح والخل في بيتو نسيق به، حاشاكم، كل ما نشمش ريحه الخل والملح في الارض ما نرتاحش. toujours نسيق به الارض، نحك به الارض، يطلق لي ديك الريحة تاع الخل وكل ما نرتاح. وهنا الحشا تاعي شوية حريره وشوية بورك، ماشي هذاك عاد البورك باني نطيح. هنا الحمص تفتت، الله غالب، الحمص تفتت وتقل الحريره بزاف بزاف. المهم شيرات، نخلي لكم الخير، ان شاء الله يعجبكم الروتين نتاعي تاع اليوم، ان شاء الله ديروا المتابعة والاشتراك ليصلكم كل جديد. اليوم درت الروتين وراني عاقلة ياطره، راني سكر راني عسل، ايوا ما تاكلونيش كاع. انا تعشيت منا وهو تفضل منا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. ان شاء الله تقعدوا بخير ونخلي لكم الخير، ويلا سلام.